ابو غوازي. اخوي. اقول لك ما عندك سجايره؟ لا يا اخوي، انا بطلت. انا هم خلصت اليوم باكيت. سجاير من زمان. اخوي. اخوي. سولف لي سالفة الصيني. الصيني هذا اخويا. شو حكيت؟ اي، هذه السنة اشتغلت بشركه صينيه. صارت لي علاقة بواحد منهم. انت اجتماع. اي، فوجه لي هاي، طبعا قضت الشركه، هم مشوا، وجه لي دعوه يوم رحت له للصين. اي، الصيني. الصيني. خوش. تكرم ربي له كلب. يحبون الكلاب. اي. صحيح. اي، فقام طلع فلوس وطلع كلب. اي، قلت هاي مستر شنو هاي؟ قال هاي دزيت راح يجيب لي باكيت جقاير. اي، هذا الصيني هذا الكلب يفتي. اي، ذكي. انا مو كلب. ورا فترة خويا انا هم عزمته. الصيني. اي، بعرس غويزي. خوش. اي، انا هم شي تكرم عندنا كلب. إيه، قلت له ما شوف لا شلون. السوقيات، اي. اي، قلت له بقوع تشوت تشوت، هاي طلعت له 1000 دينار ارد اعطيه اياه، كلب قام ينبح. الصيني قال مستر ابو غويزي شو يقول؟ قلت له انا بدي اوديه على جقاير، قال ابو غويزي خليه على حسابي. معقول ابو غويزي؟ يا ابو روح شنو.